اخواتي عاملين ايه يا ولاد؟ صلوا على حبيب قلبك يطيب وما تنسوش تبقى اخواتنا في الاراضي المجاوره. النهارده بقى عندنا 5 ضيوف عزم نحسهم على العشاء، قررنا نعمل لهم فراخ بالبصل في الفرن الطينه، وبرام رز معمر، وده البصل لزوم التتبيله، ومرقه فراخ للذه والمزه، و50 جرام زبده، وقرنين فلفل، واحده موحوحه وواحده مش موحوحه، وعدد واحد طماطمايه، وعلى المطر بفلفل وملحوم مع عصره ليموناده. يلا بينا. اول حاجه بقى كسبونا الصلاه على النبي ويلا بينا ننزلوا كده بالبصلات بتاعتنا، ما تخليش ولا تنتوفه. ننزل بالفلفل والمرقه، بالفلفل الموحوح والطماطم مع عصره ليمونه، وننطرهم بالملح مع مكعب واحد زبده مع فاكهه بقى التفعيص والتمعيص، فعصر ومع عصر كده كله في قلب بعضيه. وناخد بقى من الكوكتيل اللي احنا عملناه ده وفي الفتحات بتاعه التهويه ونرجع نسدها من اول وجديد تاني. يا صلاتك يا نبي، ولغماتي كده ولغواصي كله في قلب بعضيه عشان كله ياخد من التتبيله ويبقى من فوق زي من تحت. وفي كل فتحه بقى نحط حته زبده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده علشان تخلي الفراخ معانا لذيذه كده وسهله وتتزحلق، وبالمره حاجه خفيفه على المعده وعلى القلب. وسقسق لها بقى شويه ميه عشان هي كمان ريقها نشف زي حالاتي، حوالي كوبايه ميه. وعايزه اقول لك بقى ان التتبيله بتاعت الفراخ دي لو جربتيها ودقتيها هتبقى بالنسبه لك ادمان، عيالك هيحبوها. ومعانا براميل رز فلاحه حاطين عليهم كده رشه ملح صغيره، كوب لبن من جاموسه سقعانه هننزله باللبن كده. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. بصوا اللبن يا اخواتي عامل ازاي، وعلى الفرن يا مدير. الله واحد ملوش تاني. وصينيه الدجاج برضه على الفرن على طول. ومعانا شويه قش كده ونولعهم وشعلها يا مدير. وبعد بقى ما برامي الرز ده عمل الوش ده اهو، هنشدهم نطلعهم عشان نحط لهم السمنه بتاعتهم ونرفعوهم كده بالسكينه. بسم الله، رفع كده من النص وندوقه. الله الله، شوف التاني برضه لازم تديه من النص، هو النص باين لك اذا كان مستوي ولا لا. يلا بقى نسقسق لهم حته سمنه كده. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. والتاني بسم الله الرحمن الرحيم. نسقسق لهم شويه ميه صغيرين وعلى الفرن يا مدير. بسم الله. واحط له الغطا بتاعه ونظبطه ساعه 8 دقيقه على 3 دقايق ونسيبه لما يتشربوا ويستوي يبقوا في الجنزال. قلنا بقى نعمله شويه ملوخيه، كان عندنا شويه شوربه لحمه بايتين بقالهم 9 ايام وبعدين مش بايتين عند حد غريب وننزل بيهم في الملوخيه. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان يا ولاد زي ما انتوا عارفين شوربه اللحمه دي ما بتنكبش، تحتفظي بقى تمسكيها بقى تقليب واحده يمين في شمال وشمال في يمين وفوق وتحت تحت وفوق، اديله ادي واديله لحد ما كله يخلط مع بعضه. والطاسه بقى على النار وننزل فيها بسرسوب زيت كده، مش هكتر ليه بقى عشان الشوربه سمينه اصلا. وننزل بقى بالتومه بتاعتنا ونقول بسم الله، واول ما ريحتها تطلع ننزل عليها بالملوخيه ونقول بسم الله. يلا واديله كمان مره في الحله. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكده بقى الملوخيه بتاعتنا خلصت. وبكده يكون الاكل بتاعنا خلص. ولو عجبكم فيديو النهارده ما تنسوش لايك وكومنت وشير، واتمنوا لنا من قلبكم الخير. سلام عليكم.